आपके रूबरू है प्रशासन की तरह। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير ثم ليقضوا تفثهم وليوفوا نذورهم وليطوفوا بالبيت العتيق حنفاء لله. ذلك ومن يعظم حرمات الله فهو خير له عند ربه. وأحلت لكم الأنعام إلا ما يتلى عليكم فاجتنبوا الرجس من الأوثان واجتنبوا قول الزور حنفاء لله غير مشركين به. ومن يشرك بالله فكأنما خر من السماء فتخطفه الطير أو تهوي به الريح في مكان سحيق. ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. لكم فيها منافع إلى أجل مسمى ثم محلها إلى البيت العتيق. ذلك ومن يعظم شعائر ولكل أمة جعلنا منسكا ليذكروا اسم الله على ما رزقهم من بهيمة الأنعام. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أم خلقنا الملائكة إناثا وهم شاهدون. بسم الله الرحمن الرحيم. أم خلقنا الملائكة إناثا وهم شاهدون. أم خلقنا الملائكة وهم شاهدون. إناثا وهم شاهدون. أم خلقوا من غير ألا إنهم من إفكهم ليقولون ولد الله وإنهم لكاذبون. أسقط البنات على البنين ما لكم كيف تحكمون أفلا تذكرون أم لكم سلطان مبين فأتوا بكتابكم إن كنتم صادقين. أهم خير وجعلوا بينه وبين الجنة نسبا ولقد علمت الجنة إنهم لمحذرون. سبحان الله عما يصفون إلا عباد الله المخلصين. فإنكم وما تعبدون ما أنتم عليه بفاتنين إلا من هو صال الجحيم. وما منا
معلوم وإنا لنحن الصافون وإنا لنحن المسبحون وإن كانوا ليقولون لو أن عندنا ذكرا من الأولين لكنا عباد الله المخلصين فكفروا به فسوف يعلمون. عندنا अभी कुर्सी नहीं अला मैं भी छोटा कौन सा मैं भी छोटा सही चला इन्नहुम मिन इफ्किहिम हुम मिन इफ्किहिम यहाँ दिख रहे हैं 12 लोग दिख रहे हैं जी मीम का मखरज हाँ उधर ही है ज़बान का और हिस्सा दाल का मखरज बताइए ज़बान की नोक और सना चले सदक़ल्लाहुल अज़ीम।